سلام سلام، كيف نتوما؟ بخير. جيت اليوم نشارك معكم مشتريات رمضان من التخفيضات، خليكم معايا. اول حاجة شريت هاد الصوبيره اللي كدير غير 18 درهم من مرجان. شوفوا راه فيها 8 لتر، وصلاح تخزين ديال شباكيه ولا سلو ولا حتى التخمير ديال العجينة. كتجي معاها هذيك الزلافه ديال البلاستيك. خديت حتى هاد المقيل، هاد الكاسرونات اللي دايرين 100 درهم، كيجيو 3 من الالومنيوم، من الكبيرة للصغيره. وهاد ال pack ديال الزبدة فيه 3 ب 19 درهم. وهاد احسن فرماج وابنان فرماج هو هذا ديال الكروم. ديت هاد المجموعة ديال المطيشه اولا. وهاد الصلصه ديال الحريره اول مرة نجربها، صراحة ما عرفتهاش كي دايرة، اللي عنده فكرة يقولها ليا. ديت سكر نكهة البرتقال، خميره، سكر فانيلا. خديت حتى الكاكاو. خديت تومة بودره رخيصة كاينه في مرجان. خديت عطريه ديال الدجاج وديال الحريره. خديت هاد flan نكهات جديدة، وهذا flan ديال الجابون باش ندير بيه تحلية، مايزينا، كنور ضروري ديال البقري وحتى ديال الغنمي، ودويمه ديال الزعفران. هاد خلطه التوابل كتجي بنينه ولذيذه في الفخيضات، كيجي مع كيس حراري حار. خديت الشعرية vermicelle وكذلك العدس. هذا ال pack ديال الجبلي فيه 23 درهم ديليسيا. وخديت هاد la nappe زوين وصحيح من مرجان، حتى هو داير غير 50 درهم، صراحة زوين ديكورو. خديت مايونيز وجبن طاري، الزيت، وحتى الفينو والدقيق الفورص. خديت هاد الزليفات اللي صراحة كيحمقوا من مرجان، زوينين زوينين بزاف، وكاينين اشكال وديكورات اخرين. هادو دايرين غير 6 ديال الدراهم. خديت ال fromage موتزاريلا محكوكه ب40 درهم، وهادي fruits de mer مجمدين 19 درهم. هذا من بيم ب30 درهم. هادو الحلفات احسن قهوة بالنسبة لي من بيم. وخديت هادشي تا ديال السنان. خديت ال maïs من بيم، وعطريه ديال البيتزا حتى هي من بيم. وخديت هاد الطقم ديال الصاله كانوا جابوه في بيم، صراحة زوين، خديته كبير. وهذا كان عليه عرض في كازيون، داير 90 درهم، فيه 2 ديال الكيلو. وهاد المبخره حتى هي من كازيون كانوا دايرين فيها عرض، كتجي مبخره هكا، كيجي معاها حتى هذا اللي كيشعلها البريكه ديالها، وحتى الفحم، وهاد الملقاط ب50.